السلام عليكم ورحمة الله. في فيديو جديد كيف ما كتشوفوا معايا اكتيفيتي دو ليكتور 2. لوبجيكتيف ديال هاد لا سيونس، شنو هو الهدف من هاد الحصه هادي؟ ديغاجي دي زانفورماسيون سور لو ريشوفمون كليماتيك. جو لي اي جو كومبرون، اقرا وافهم. اذا كيف ما كتشوفوا معايا هذه الصفحه كيف ما كتشوفوا معايا اسفله اون با دو باج 94. اوكي، اذا حنا في الصفحه 94. شنو هو لو تيتر؟ قال لك هنايا، قال لك جو لي سيلونسيوزمون لو دوكيومون، اقرا بصمت الوثيقه التاليه. هاد ريشوفمون، شوفوا معايا هذه هنايا سيونس، كاتب لينا سيونس العلوم. اذا هاد الوثيقه كتنتمي لهاد لا روبريك. هاد لا روبريك يعني من الجورنال كنقسموه بزاف لي روبريك ديال السبور، ديال السيونس، ديال ليدوكاسيون. اذا هذا كينتمي لهاد المجزوءه ديال العلوم. اوكي، لا سيونس في الجورنال، حيت هذا ارتيكل هذا. اوكي، ارتيكل. شوف، الجورنال يقدر يكون جورنال سور انترنت، يقدر يكون جورنال سور تلفزيون، بحال لي انفوسوار ديك الاخبار المسائيه اللي كيديروا الاخبار الظاهره، ولا هذه كتسمى جورنال ياك. اولا هذاك البابي اللي كنشريو ب5 دراهم، بحال لوبينيون، لو ماتان ياك. كاين بزاف، كاين ليكونوميست، كاين بزاف اللي كاين بالفرنسيه، حتى بالعربيه كاين بحال الصحراء المسائيه بزاف ياك. اذا هذا ارتيكل كيكون في الجورنال، ولكن كما كنشوفوا هنايا في التحت، هانتوما شوفوا معايا هاد لا سورس ديالو هو انترنت. هاي ملي كتكون http www.monquotidien.fr/media/image. ملي كنشوفوا هاد http كنعرفوا انترنت. اذا سورس اش من سورس؟ من خدينا هاد الارتيكل هذا من الانترنت. اذا غنجيو نقراو دابا هاد الوثيقه هادي ونشرحوها ونمشيو لي كيسيون باش بلا ما نطولوا بزاف ياك. العنوان، شنو هو العنوان؟ لو تيتر لو ريشوفمون دو كليما، يعني لو ريشوفمون هو الاحتباس الحراري، هو الحراره ديال الجو ياك. سي كونسيكونس، لي كونسيكونس شنو هما لي ريزولطا، هما النتائج. اوكي، هما النتائج ديال هذا الاحتباس الحراري ولا ديال الحراره المفرطه اللي كاينه في الارض. بسبب اشنو؟ بسبب واحد العوامل ياك اللي كتكون طبيعيه وكتكون ناتجه عن هاد لي زاكتيفيتي هومان، هذيك الانشطه اليوميه اللي كيديروا الناس ياك. اذا غنشوفوهم من بعد. مشاو هما بداو لينا بالنتائج، هما الاولين، ما مشاوش لنا بالاسباب. حتى هي كاينه الاسباب عندنا هنايا. شنو الاسباب هنا؟ سي كوز بوسيبل، شنو هي الاسباب الممكنه الممكنه. اذا حنايا غنبداو بلي كونسيكونس هما الاولين، بالنتائج. عطاونا النتائج هما الاولين، والنتائج شوفوا طبعوا داروا لنا بالحمر. شوفوا هنايا الحمر، شتيهم؟ علاش الحمر؟ علاش هاد الصحافي داير هادشي بالحمر؟ هاد لو روج كولور دو كوا؟ كولور دو دونجي. ملي كنديروا قف راه كنديروها بالحمر. علاش؟ لان خطر تماك، خطر، خصك توقف والا غدير اكسيدون، غدير حادثه. اذا الكولور بالحمر كيعبرنا على لو دونجي، على الخطر ياك. اذا نبداو بلي كونسيكونس، النتائج هما الاولين. une fonte des glaces. Au pôle Nord, la banquise va peu à peu fondre. On pourra aller en bateau de Paris à Tokyo, au Japon, Asie, en passant par le nord de la Russie. Au pôle Sud, les glaces vont fondre elles aussi. Les côtes deviendront habitables. Les gisements de pétrole vont pouvoir être exploités, utilisés. Les glaciers d'Europe vont disparaître et la neige va être de plus en plus rare. إذن كيف قلنا نشرحو دابا بالعربية. une fonte des glaces، ذوبان الجليد. au pôle nord، في القطب الشمالي. la banquise va peu à peu fondre. لا بونكيز هي ديك الكتله ديال الجليد اللي كاينه، الكتله الجليديه اللي كيبان لكم بحال الصخر جامده، اللي كتبدا تذوب. دابا الا تفرجتوا في الدوكيومونتير في الافلام الوثائقيه كيبان لكم واحد الكتله تاع الجليد كبيره، مساحه كبيره تاع الجليد، هي بحال الحجره، بحال الدجاج كتبان لكم. هذيك هي لا بونكيز، كتله جليديه. فا بو ا بو فوندر، كتبدا تذوب بشويه بشويه.
on pourra aller en bateau de Paris à Tokyo. نقدروا نمشيو في الباطو من باريس الى طوكيو في اليابان آسي يعني آسيا en passant par le nord de la Russie مرورا بشمال ديال روسيا. اذا هاد الكتله الجليديه من باريس مرورا بطوكيو حتى لونور ديال روسي، هذه كل هاد الكتله الجليديه كلها كتذوب دابا، غتبدا تذوب بشويه بشويه بشويه. او بول سود في القطب الجنوبي، او بول نور في القطب الشمالي، او بول سود في القطب الجنوبي. لي غلاس فون فوندر ال اوسي، هذاك الجليد غادي حتى هو يذوب هو ايضا. لي كوت دوفيندرون ابيتابل، هذيك لي كوت ديال هاد اللي فيهم الجليد دابا غادي يوليو يعيشوا فيهم الناس، واخا دابا ما كيعيشوش فيهم الناس لان ما كاينش فين يسكنوا، ما كاينش فين يبنيو، كله جليد. ولكن ما غيدوب هادشي دوفيندرون ابيتابل، غادي نبداو ياك غيبداو يسكنوا فيهم الناس. لي جيزمون دو بترول فون بوفوار اتر اكسبلواتي ايتيليزي، هاد لي جيزمون دو بترول هما دوك الرواسب ديال البترول كيكونوا منه ملي كيستخرجوه من الارض، كيخرجوا منه بزاف المواد، بزاف لي ماتيير. مثلا كيخرجوا منه الفيول، هو الماده الواعره اللي كيخرجوا منها، وكي بحال ليسانس ديال الطيارات كيسمى الفيول ياك، وكيخرجوا منها المازوت ياك، وكيخرجوا منها ليسانس تاع السيارات، يعني حتى السيارات كيمشيو اما بليسانس اما بالغازوال ياك. كيخرجوا منه الفحم، كيخرجوا منه بزاف المواد بلاستيكيه، الكاواتشو، بزاف كيخرجوا منه. اذا هاد لي جيزمون البقايا تاع البترول فون بوفوار اتر اكسبلواتي ايتيليزي، حتى هما غادي يستغلوا، حتى هما غادي يستعملوا هاد البقايا هادو، ما يبقاوش يتلاحوا. Les glaciers d'Europe vont disparaître et la neige va être de plus en plus rare. هذاك الجليد ديال اوروبا كله غادي يختفي، والثلج غيبدا بشويه، غادي يبدا اكثر باكثر ندره، يعني غادي يقلال اكثر فاكثر، غادي يقلال اكثر فاكثر، يعني ما يبقاش يطيح بزاف الثلج. ونقول لكم واحد المعلومه مهم، هي شخصيه نخليوها شخصيه خلوها شخصيه يلا. لانني كنعرف في كندا مثلا الاجواء ديالها بدات كتغير مؤخرا. كندا بدات كتعرف واحد المناخ اللي شويه ساخن شويه. هاد الفتره ديال شهر 12 هو ابتداء من شهر 11 خاصو يبدا يطيح الثلج. مؤخرا سبحان الله العظيم ما بقاش كيطيح الثلج بزاف، ولات الحراره دابا حنا في شهر 12 وكاين الحراره 5 حراره، وكيقولوا هذا الاسبوع هذا غتكون الحراره 12 ياك. كانت كتوصل واحد الوقت ل 45 ناقص 45 درجه ياك. هاد الاعوام الاخرى ما عمرها ما وصلت ل 37، وصلت ناقص 31، وصلت ناقص 27، ناقص 17، ناقص 13، وغاده بحال موكي، يعني غاده طالعه. اما زعما ديك اللي كان قديم ديال ناقص 45 وشجره كطير حداك، ما بقاش هذيك الاجواء، ما بقاتش. يعني دابا حاليا الثلج ما كطيحش في كندا دابا حاليا. بحال اليوم درجه الحراره، البارح كان درجه الحراره ما بين 5 و7. اليوم كان شويه البرد زعما ما تقدرش تخرج فيه، زعما يدك تكتكلاصه، ولكن الثلج ما كاينش. على اي غير باش تعرفوا بان نيت هذا الشيء ديال الغيشوفمون كليماتيك راه بدا كيأثر واقعيا على الحياه في امريكا الشماليه اللي هي كندا، كتسمى امريكا الشماليه، وفي اوروبا بصفه عامه. الا عندكم مثلا العائله في كندا ولا في اوروبا، سولوا على هذه القضيه. التغير ديال المناخ تغير بزاف مقارنه مع السنوات الماضيه. على اي باش ما نطولش عليكم، des incendies هما الحرائق. les incendies de forêt vont se multiplier dans toute la zone tropicale et équatoriale. مديرين هنايا هذا هما قال لك الحرائق ديال الغابات غادي يتزادوا في هذه المنطقه تروبيكال اي ايكواتورال، هي المنطقه الاستوائيه. هي كاين الامازون، كاين البرازيل، كاين استراليا، هادو كاملين غادي يتاثروا بزاف. les dernières forêts vierges risquent de disparaître. آخر الغابات الفيرج هي اللي يعني
ما وطأهاش الانسان، يعني بقى كما هي، بقى على طبيعتها كيف ما خلق الله عز وجل، كيف ما نبت داك الشجر بوحدو. يعني ما كاينش واحد المانتيان ديال لاتر هيومان، يعني بقات كما هي بحال سوفاج، كتعني سوفاج. يعني حتى هما ريسك، في خطر الاختفاء او الانقراض، غيبداو نمشيو لا زون او لا دي زون ديزيرتيك. دي زون ديزيرتيك هما المناطق الصحراويه، من لو ديزير هي الصحراء، ياك ديزير هي الخاويه الخاليه ما فيها حتى شي حاجه. De plus en plus de terres vont devenir stériles et se transformer en désert. De plus en plus، ياك قلنا المناطق الصحراويه، قال لك اكثر فاكثر هاد الاراضي هادي غادي يوليو ستيريل يعني عقيمه، ياك كاينه فيغتيل ولا فيكوند. فيكوند يعني هي خصبه، هي الارض ملي كتعطينا الزرع، ملي كنحرثوها كنزرعوها، ولكن ستيريل هي ما كتعطيناش، يعني عقيمه. كنقولوا حتى المراه ستيريل، اون فام ستيريل يعني عاقره، يعني حتى الارض عاقره حتى هي ما كتعطيش، يعني ما غير خصبه، ياك يعني ما كتولدش، ما كتحرثش، ما كتزرعش. فهمتوا كيفاش؟ devenir stérile et se transformer. شوفوا هنايا علاش قلنا se transformer، نديروا هنا verbe à l'infinitif er، حيت كاين الفيرب vont، le verbe aller ils vont، le verbe aller je vais tu vas il va nous allons vous allez ils vont. les terres vont devenir، او اذا جاء فعل من وراء فعل مصرف، هالفعل الثاني يبقى على طبيعته à l'infinitif. إذن اش قالك les terres vont devenir stériles، les terres vont se transformer en désert. يعني هذا كيتعطف على هذا الفعل عاوتاني vont، لأن قبل منه واحد مصرف. اوكي، si le verbe vient après un verbe conjugué، ce verbe il se met à l'infinitif، le deuxième verbe se met à l'infinitif. اوكي، الثاني كيبقى على طبيعته. إذن نمشيو لهاد الكونسيكونس الرابعة، une agriculture perturbée، يعني واحد الفلاحة perturbée اللي هي ما مستقراش، يعني هي مخربقة. le changement climatique va perturber l'agriculture، هذا التغير الجوي غادي يخربق لينا، غادي يزعلك هذاك الفلاحة. on pourra faire du vin en Suède et il n'y aura plus assez d'eau pour les cultures dans le sud de l'Europe. قال لك نقدروا غادي ممكن نقدروا اننا نديروا الشراب، نصوبوا الشراب، دي فان هو الشراب الخمر، في السويد نقدروا نصوبوا الخمر، ياك ربما عن طريق العنب، ياك يزرعوا العنب. et il n'y aura plus assez d'eau pour les cultures dans le sud de l'Europe، وما غاديش يكون الماء بما فيه الكفايه كافي. هي كافي ماشي اسيي هي جلسه، اسييفو ولكن هنا اسي، ياك اسي عندها او زيد عقلو، ما تقولش شي واحد اسي. الا قلتي لي اسي راه ماشي هي برك، راه قلتي اسي هي يكفي، ياك يكفي. الا تقول لي اسيي الفيرب ساسواغ جلسه، ياك اذا اسي دو يعني كافي، الماء الكافي للفلاحه في جنوب اوروبا. اذا ما يكونش الماء، اذا الفلاحه غتكون مخربقه بيرتوربي، مبرزطه، ما عندهاش شي جود. دي طومبيت شنو هما العواصف؟ غيكونوا ما بين النتائج، غيكونوا عواصف، النتائج ديال الريشيفمون كليماتيك غتكون عواصف. il y aura plus souvent des tempêtes en Europe de l'Ouest، يعني غادي يكون غالبا عواصف في اوروبا الغربيه. كاين اوروبا الشرقيه، اوروبا الغربيه. اوروبا الشرقيه اللي فيها روسيا وفيها رومانيا وفيها، اوروبا الغربيه المهم هي الجهه الاخرى. ديزينونداسيون هما الفيضانات، برافو. لي بلوي الامطار بلو فريكونتي سور لوروب دي نور، اللي غتكون كتردد بزاف على اوروبا الشماليه اللي فيها فرنسا وايطاليا والبرتغال واسبانيا وشي، فون كوزي دي زينونداسيون. ياك هاد لي بلوي هادو هاد الامطار غتسبب لنا فيضانات في اوروبا الشماليه. اون اوس دو نيفو دو لا مير، غيكون واحد ارتفاع فاش؟ في لو نيفو، المستوى ديال البحر، ارتفاع مستوى البحر، يعني المياه غتطلع بزاف. لو نيفو دو لا مير
montera peut-être de près de 1 mètre d'ici à la fin du siècle. قال لك المستوى البحر غادي يطلع محتمل ممكن دو ب1 متر تقريبا، بخي تقريبا دو 1 متر تقريبا من هنا الاخر ديال القرن، يعني من هنا ل 2000 حنا فاش عندنا دابا حنا 2022 2100 كمل القرن ياك، من هنا للاخر ديال هذا القرن هذا. هما كيقولوا في السنوات ال50، يعني 2050 2054 2056 غيكون هذا الشيء كامل غادي يكون والله اعلم، الا ما تدخلوش وداروا حل. طبيعه الحال كيقلبوا هما الحلول، ديما كيديروا مؤتمرات باش يقلبوا الحلول. توت لي زون باس بخي دي كوت ريسك ديتر انوندي. قال لك جميع المناطق المنحدره الهابطه القريبه من الشواطئ، الشاطئ لي كوت كتقول لك يلا نمشيو لاكوت نمشيو نلعبوا كره لاكوت، اذا القريبه من الشواطئ ريسك ديتر انوندي، تخاف انها يعني تخاطر انها تكون انها انوندي. قلنا لينونداسيون هي الفيضانات ياك، انوندي تقدر تكون فيها الفيضانات. دي زيل دو باسيفيك، جزر ديال الباسيفيك ديال المحيط الهادئ. دي كرايب، الكرايب جزر الكرايب، جزر الباسيفيك جزر الكرايب ديسباريتون غادي يختفوا. اذا نمشيو لي كوز. دابا شفنا لي كونسيكونس، دابا لي كوز شنو هما لي كوز؟ هما الاسباب ديال لو ريشوفمون كليماتيك. سي كوز بوسيبل، الاسباب الممكنه او لا المحتمله. La composition de l'air change à cause des rejets de gaz et de fumée produits par les différentes activités humaines dans les transports, l'industrie, les villes, l'agriculture. إذا قال لك la composition de l'air، قال لك يعني هذاك التركيبة ديال الهواء، التركيبة. دابا حنا الهواء اش فيه الاش دوزو ياك، الاش دوزو يعني هو فيه الاكسجين، فيه الماء، فيه الان هذيك الازوت اي انسي دو سويت. اذا هاد التركيبه ديال الهواء بسبب يعني كيرميو هذاك لي غاز بسبب يعني les rejets de gaz et de fumée produits par les différentes activités humaines. يعني الأنشطة ديال الإنسان مني اش كيبرودويو لينا من خلال هاد مختلف الأنشطة ديال الناس، كيبرودويو كينتجوا لينا شنو هما؟ كينتجوا لينا الغاز والفومي، الدخان. هما داك الأدخنة اللي كيبان لك في المدخنات ديال في الحي الصناعي مثلا ديال الشركات وهادشي، وديال حتى ديال الترونسبور مثلا الطوموبيلات، كاميونات، الحافلات والتران مثلا. داك التران اللي كان كيدير وكيتم غادي مليح داك الدخان الفوق اللي تفرجوا في الافلام، واخا داكشي مابقاش دابا ولا دابا الاغلبيه الكتريك، ولكن باقي الاخرين منهم لي ترونسبور. هانتوما شوفوا معايا هنايا وسائل النقل. en brûlant l'essence nécessaire pour rouler. قال لك نحرقوا ليسانس لازم باش نروليو، باش نسيركيليو، باش نمشيو، باش نسوقوا. لي فواتور السيارات، الكاميونات لي كاميون، لي بيوس الحافلات، اي لي زافيون طائرات. روجيت كيلوحوا لينا كيرميو لي روجتي من الفعل روجتي هي راما، كيرميو لينا كيلوحوا لينا دي غاز اي دي فومي، يعني الغازات والادخنه الدخان. لاندستري الصناعه حتى هي سبب ما بين لي زاكتيفيتي هيومان الانشطه الانسانيه. لي زوزين المصانع اي لي سنترال وحتى المراكز روجات كيلوحوا لينا اشنو شاك جور يوميا اشنو دي فومي اي دي غاز كي ريشوف لير. اش كيلوحوا لينا الدخان والغازات اللي كي يسخنوا لينا الجو. لي فيل المدن، ما المدن حتى هما سبب بانه يدير لنا ريشوفمون. نشوفوا علاش او نو شوفون وحنا كنسخنوا مني بزاف الناس اللي كيديروا العود باش يسخنوا ولا لا. الفران مثلا ملي كدير الخبز الفران كيطيبوا بالعود، قليل دابا اللي كيدير الكتريسيتي، الاغلبيه باقي كيدير العود. ياك كيجيبوا الكاميو، حنا دابا حدانا كاين حمام كاين فران كيجيبوا لهم ديك الخشب من مقرد كلشي من الغابه مقطعينو جايبينو ليهم. اذا او نشوفوا ملي كنسخنوا او نوتيليزون دي برودوي شيميك. اش كنستعملوا منتوجات كيماويه شيميك. دون نوتر في
دو تو لي جور، يعني في حياتنا ديال اليوميه. نو برودويزون دي غاز اي دي فومي، قال لك حنا ملي كنسخنوا يعني كنستعملوا مواد كيماويه في حياتنا اليوميه، راه كننتجوا اش كننتجوا عن طريق السخونيه هذه، كننتجوا الغاز اي دي فومي، الغازات والادخنه الدخان. لاغريكولتور الفلاحه افيك سي غرو تروبو دانيمو، بكثره هاد لي تروبو هما لي جروب، لي تروبو هما قولوا نتوما كنقولوا تروبو ديال الجاموس، تروبو ديال اورد، يعني كتسمى اورد تروبو، سمحوا لي بعد المره الترجمه ما كتحضرنيش بالعربيه دغيا. تروبو هي جماعه ديال الحيوانات، جماعه ديال الحيوانات. سي زونغري ياك افيك سي غران تروبو دانيمو، سي زونغري. لي زونغري شكون هما؟ وجيب لانغري الفلاحه كيقول لك كنشري لانغري هذا العام باش نسمد به، هو السماد ياك. سي زونغري هاد السماد هذا راه مواد كيماويه ما تنساوش. اي لا سوبريسيون دي فوري، و هدم سوبريسيون من سوبريمي هي مساحه. حنا ما نقولش هنا نمسحوا الغابات، وانما نهدموا الغابات، يعني نخرجوا على الغابات نحيدوهم كاع. لاغريكولتور دوجوردي، الفلاحه اليوم، اي تو سي ريسبونسابل دو ريشوفمون دو كليما، الفلاحه اليوم حتى هي مسؤوله عن الريشوفمون كليماتيك، عن الاحتباس الحراري. اوكي نمشيو بالزربه للاسئله باش ما يكونش الفيديو طويل نطول عليكم بزاف. قال لك جونتور لا بون ريبونس، احيط ندور لا بون ريبونس، ندور عليها ياك، ندير عليها سيركل. جونتور اونتوري، ندير واحد اونتوري بحال هكا، واحد السيركل. سو دوكيمون اي، هاد الوثيقه هي واش هي ان ميل؟ واش ايميل؟ نو ماشي ميل. واش هي ان ارتيكل؟ واش هي لتر؟ ماشي لتر. اذا ان ارتيكل نديرو لي بحال هكا. قال لك جولي اي جو كومبليت لو طابلو سويفون، اقرا واتمم الجدول التالي. تيتر دو دوكيمون هي شنو هنا الفوق؟ هي هذيك اللي بالحمر كبيره اون غرا، هي لو ريشوفمون كليماتيك. لو ريشوفمون كليماتيك، نحاول نكتب كبير حيت بعض المرات كيقول لي راه خطك ما كان. وشوفوا انا راه كنقرا كنقول وكنكتب ياك، راه كنقول وكنكتب. علاش؟ حيت الا ما فهمتوش خطي انا سمعتوه غي قلت غي شوفمون ياك. بعض المرات كنوريكم حتى في الصفحه ياك، راه كنوريها لكم باش انا ندير الاغ ديالكم نتوما. هي ريشوفمون كليماتيك، لو ريشوفمون كليماتيك. سورس دو دوكيمون قلنا هي سورس انترنيت، هو الانترنت. اذا نكتبوا سورس دانترنت اوكي. لا روبريك او il paraît، يعني شنو هو الروبريك؟ شنو هو داك الجزء اللي طايح فيه؟ شنو هو داك التقسيم اللي محطوط فيه هذا الارتيكل هذا؟ ولا قلنا لا سيونس، قلت لكم في الاول ياك. اذا نكتبوا سيونس العلوم ياك، العلوم سيونس. اذا نمشيو دابا للصفحه المواليه اللي هي 95. قال لك جو غولي اقرا اي جو كومبليت اون ميتون اون كروا دون لا كاز كي كونفيان. قال لك انا غير نعاود نقرا الوثيقه وندير ونكمل الطابلو بوضع كروه في الخانه المناسبه، الخانه الكاز لا كاز كي كونفيان، الخانه المناسبه. وما عطاونيش باش نجيستيفي باش نبرهن عليها من النص. اذا انا غادي نقرا وغادي نشوف واش هذاك الشيء اللي قريت واش هو اللي كاين ولا لا. نتوما تعاودوا تقراو الوثيقه. لانفورماسيون لي زانفورماسيون هما المعلومات. شنو المعلومه الاولى اللي عطاونا؟ سيت ارتيكل غونسيني سور لي كوز دو ريشوفمون كليماتيك. واش هاد الوثيقه هذه كتخبرنا كتعلمنا على الاسباب ديال ريشوفمون كليماتيك؟ بطبيعه الحال هي شنو سي كوز بوسيبل. شفنا لي كونسيكونس ولي كوز. اذا هنا كاينه لي كوز، اذا نقولوا فغي ياك، نديروا فغي ياك. هما قالوا كروه ياك، نديروا حنا كروه كما قالوا لنا هما ياك. ما قالكش ديك دير علامه صح، راك دير كروه. ها هي كروه ياك، نديرو كما قالوا. لافريك اي ريسبونسابل دو ريشوفمون كليماتيك. واش قال لك افريقيا هي المسؤوله على ريشوفمون كليماتيك؟ ما قالوش نا افريقيا، قالوا كلشي لي زاكتيفيتي ايمان ياك. قالوا الناس كاملين، قالوا اوروبا، قالوا اليابان، قالوا روسيا، العالم كله مسؤول، ماشي افريقيا بوحدها. اذا نتوما باغا تلصقوا فينا حنا، نتوما ديروا حنا تلصقوا فينا حنا، لا. اذا فوق
لي طومبيت سيغون دو بلوز اون بلو فريكون. شوف تا افريقيا لا مديره على المغرب ما مساهمش في هذا، على الجزائر، على تونس، على مشينا هذا عند عواز حتى هما عند السينغال وكذا، كلهم حيت هما قالوا لي زاكتيفيتي ايمان. اي انسان كيدير واحد لاكتيفيتي، انت من باك ما عندوش طوموبيل، ماماك مثلا، انا مثلا، خوك، عمك، ضروري تلقى شي واحد من العائله عنده طوموبيل. اذا لي زاكتيفيتي ايمان، اذا ما نلصقوش في افريقيا بوحدها. افريقيا حتى هي مسؤوله بطبيعه الحال على الكوب 22 اللي كندار في مراكش، هذيك من شحال من عام دابا داز، ما عقلتش السنه بالضبط. الكوب 22 على قبلاش دار عندنا في مراكش، على قبلاش، على قبل هذيك المؤتمر دار، على قبل زعما الاحتباس الحراري اللي كاين في العالم. ماشي قلنا نتوما اللي مسؤولين غيدير عندكم، لا راه تنظم عندنا حنايا. اوكي لي طومبيت سيغون دو بلوز اون بلو فريكونت. واش العواصف غادي يكونوا متردده اكثر؟ قالوها لينا فغي. لو نيفو دو لا مير فا اوغمونتي دو 2 متر. على هما قلنا 2 متر، قلنا 1 متر، اذا فوق. ياكو نمشيو دابا للكاتريام كيستيون، دوزو بالزربه ما نطولش عليكم الفيديو. قال لك جو مي اون كروا دون لا كاز كونفونابل. اضع كروه ياك في الخانه المناسبه. اي جو جوستيفي مي ريبونس باغ دي زينونسي دو تكست. واعلل، نحط ارغيمون ديال الاجوبه ديالي باغ دي زينونسي دو تكست. واحد لي نونسي. ما قالوش لنا الجمله، ما قالوش لنا اون فراز، قالنا اينونسي. اينونسي شي حاجه تقالت. اوكي تقدر تكون فراز كتبدا بماجيسكيل وكتنتهي ببوان، ولا تقدر تكون غير اينونسي من ورا الفيرغول مثلا، حيت هي الجمله تقدر تكون مثلا قلنا واحد الحاجه درنا فيرغول، قلنا واحد الحاجه درنا فيرغول، درنا واحد الحاجه غنديروا بوان. اذا ما الماجيسكيل حتى البوان هذيك هي كتسمى اون فراز. اما هذيك اللي ما بين الفيرغول كتوصل للفيرغول هذيك كتسمى اينونسي. اخرى اينونسي ملي كندير البوان كنقول هادشي كامل، هاد لي زينونسي هادو كلهم داخلين في الجمله. اذا هما قالنا باغ دي زينونسي، ما قالوش لنا اون فراز، حيت ان كاين هنا فراز طوال وكاين التعليل ديالهم بس واحد الاينونسي صغيره، فقط واحد الاينونسي صغيره. اذا انفورماسيون المعلومات. لي ترونسبور سون ريسبونسابل دي شونجمون كليماتيك. قال لك وسائل النقل هم مسؤولون عن التغير الجوي. نعم ياك احنا شناها لي ترونسبور. قال لك جيستيفي، حنا درنا فغي حنديرو جيستيفي. انا نوريها لكم بعدا هنايا باش تعرفوني انا فين كنهضر. هيا غنمشيو للترونسبور. ياك قال لك اون بري لو ليسونس nécessaire pour rouler les voitures les camions les bus et les avions rejettent des gaz. اذا اش غندير هنايا؟ انا غندير مان هنا من لي فواتور وغنهبط وغندير لهم هاد لي نونسي كامله. هاي شتا غنبدا من لي فواتور، ما غنبداش من اون بريلا. ياك غنبدا من لي فواتور صافي. غير غنكتب هنايا قال لك لي فواتور لي كاميون لي بوس اي لي زافيون روجيت. هيا كتب هنا. تقدر يكون ما عنديش انا اسباس، نتوما كتكتبوا في الدفتر ماشي بحالي انا في الليفر. ياك الاستاذ كيقول لكم في لو كايي دو دوفوار. اوكي يعني نتوما عندكم اسباس، نتوما غتكبروا الجدول، في هذاك. اذا لي فواتور وريتها لكم. ياك وريتها لكم. انا غندير 3 النقاط باش نكتب داكشي الاخر. ياك لي فواتور لي كاميون لي بوس اي لي زافيون روجيت. ياك وريتها لكم سطرت عليها. روجيت اشنو؟ دي غاز اي دي فومي. دي غاز اي دي فومي. شوفوا الدراري لي غاز عندها زاد في الاخر، واخا عندي هنا بلوريال دي ما نديرش اس لان كتنتهي بالزاد بحال لو ني يعني الانف. لو ني ياك ملي كنقول لي ني ما نزيدش اس لا فور لان كتنتهي بالزاد. الاسم اللي كينتهي لي بالزاد وبالاكس وبالاس ما يمكنش ندير عليه اس اخرى في البلوريال صافي. اذا لي غاز واخا قلت لي غاز ما نديرش اس، ندير غير زد بوحده. قال لك il y aura de plus en plus d'incendies. غادي يكون اكثر فاكثر الحرائق. بطبيعه الحال قالنا كاين دي زانسوندي. ها هما هنا les incendies de forêt vont se multiplier dans toute la zone tropicale équatoriale. اذا هي هذه اللي غندير انايا، هي هذه ياك هي هذه لونسي. شفتوها انا سطرت عليها. انا نكتب هنايا باش الا كتبت غير المختصر نقلوا نتوما من داكشي اللي سطرت عليه. ها هي les incendies اوكي. شحال وصلت؟ 25 دقيقه. بغيت نزرب زعما باش ما نطولش عليكم بزاف.
les incendies de forêt ok, vont se multiplier dans la zone tropicale et équatoriale. Ça fait la composition de l'air change par les tempêtes et les volcans. قال لك هذاك التغير ديال حاجه قلنا هنايا قلنا فغي فغي لا كومبوزيسيون قال لك هذيك التركيبه ديال الهواء كتغير بلي طومبيت اي لي فولكان. لا ما قالوش لنا لي طومبيت اي لي فولكان. طومبيت العواصف غيغيروا لنا الشونجمون لا. اذا فو. علاش؟ لان قالوا لنا هما هنا اش قالوا لنا هنا نوريها لكم. La composition de l'air change à cause des rejets de gaz et de fumée produits par les différentes activités humaines. ياك؟ إذا يا هادي اللي غديرو صافي. يا هادي فوق قلنا فوق هاهي قلنا فوق هاكو قلنا فوق غنديرو à cause des rejets de gaz et de fumée produits par les activités humaine. اوكي نقراوها نتوما من تماك نقراوها من التكست. اوكي نمشيو دابا لاش لانفورماسيون الاخرى. لاكتيفيتي اغريكول ني با ريسبونسابل دي شونجمون كليماتيك. قال لك ان النشاط الفلاحي ماشي مسؤول على الشونجمون كليماتيك. لا النشاط الفلاحي هو عندنا هنايا هاي شوفوا معايا في لي كوز هنا هاي avec ces gros topos des animaux ces engrais et la séparation de forêt aujourd'hui est aussi l'agriculture. L'agriculture est aussi aujourd'hui est aussi responsable du réchauffement climatique. Et donc oui, vrai. L'activité n'est pas responsable. Là, شوف هنا كاتبين النفي قال لك n'est pas responsable. Non, faux. Il est responsable. ماشي n'est pas responsable ماشي النفي. لا راه il est responsable. L'agricole est responsable. اذا شنو اذا غنديروا فو هاد الانفورماسيون اللي فو حيت عطينا النيغاسيون ماشي عطينا النيغاسيون. الاصل هي انهم خصهم يقولوا لنا لاكتيفيتي اغريكول ريسبونسابل دي شونجمون كليماتيك. هي اللي غنجبدوا حنا من هذه اللي دورت لكم عليها هنايا. اذا لاغريكولتور d'aujourd'hui est aussi responsable. هما قالوا n'est pas responsable حنا قلنا est responsable du réchauffement climatique اوكي نمشيو لهاد جو مونطرين اتدرب اش قالوا لينا هما قال لك جو كومبليت اكمل لو شيما سويفون الشيما التاليه. قال لك هنا لو ريشوفمون كليماتيك الى عطينا هنايا هي ياك وعطاونا سي كونسيكونس. ها هما لي كوز هنا هما هادو اللي شلنا لي ترونسبور لاندستري لي فيل لاغريكولتور. لي كونسيكونس هما هادو اللي بالحمر اون فون دو غلاس دي زانسوندي هادو اللي بالحمر صافي هما اللي غتنقلوا هادو. هما عاطيننا 4 هنا وعاطيننا 7 هنا ياك صافي. نكتب ولا تكتبوا؟ والله ما عرفتش كاين شي وحدين راه خصك تكتب ليهم كلشي واخا شرح دابا واخا سيكونس. هي نمشيو لي كوز نديرو الاولى لي ترونسبور ياك. الثانيه لاندستري الثالثه شنو هي لي فيل الرابعه شنو هي لاغريكولتور
agriculture. نمشيو لي كونسيكونس. كتبان لكم هذه هنا قال على التليفون. لي كونسيكونس كاين الاولى اون فونت دي غلاس، اون فونت دي غلاس، اون فونت دي غلاس. اوكي اف باينه. فونت دي غلاس خصني واحد اس. وعندنا دي زانسوندي، دي زانسوندي، دي زانسوندي. وعندنا دي زون ديزيرتيك، دي زون ديزيرتيك، دي زون ديزيرتيك. وعندنا اون اغريكولتور بيرتوربي، اون اغريكولتور perturbé. وعندنا des tempêtes، des tempêtes. وعندنا des tempêtes. وعندنا des inondations، des inondations، des inondations. والأخرى une hausse du niveau de la mer، une hausse du niveau. كيبان ديالي ما بانش مزيان وقيلا. une hausse du niveau de la mer. اوكي نمشيو لهادي الدوزيام كيستيون. قال لك لي بروبليم، المشاكل بروفوكي بار لو ريشوفمون كليماتيك، الناتجه من طرف الريشوفمون كليماتيك. اونتيل دي سوليسيون، واش عندهم حلول؟ جوستيفي فوتر بوين دو في، براهن علل على الراي ديالك. وي جو بونس، الراي ديالي خصني نعطي جو بونس، ياك قرينا في الراي. جو بونس كو le réchauffement كليماتيك. شوفوا نهضر غير رأي واحد من بين بزاف الآراء، كلشي اللي قال أي رأي راه صحيح. صافي ما ديروش عندكم ديروا كلكم بحالي. اون دي سوليسيون، حتى هذا فهمتي كل واحد غادي اون دي سوليسيون. ندير فيرغول، ندير puisque les problèmes provoqués par le réchauffement climatique ont-ils des solutions justifiées? Oui, je pense que le réchauffement climatique le réchauffement le réchauffement climatique ont-ils des solutions? Les problèmes. Je pense que le réchauffement climatique, peut se résoudre si l'être humain يقدر يتحل هذا المشكل تاع الريشوفمون كليماتيك، يقدر يتحل سي لتر هيومان سيس توقف سيس دو بوليي لونفيرونمون. كلشي على تلوث البيئة بجميع انواعه، بوليي لونفيرونمون. اوكي اي واحد ممكن يدير اي حل، راه كلشي صحيح. نمشي شحال صلنا؟ 34 دقيقة وليداتي، لكن ما عليناش، كلشي من اجل العلم ماشي مشكل. نلقى التليفون هنايا. قال لك جو كومبليت لو تيكست سويفون باغ، ياك كاتب لهم كنقرا بزاف بليا بزاف. شوفوا هنا يزيدوا الاولى ديروا الدي، ها هي الدي. الثانيه ديروا الثالثه ديروا بي، باش ما نطولش عليكم بزاف، بقات لي 34 دقيقه باش ما نبقاش شادكم. الرابعه ديروا اف، الخامسه ديروا ستة ديروا سي. صافي انا زرت عليه بزاف بلا ما نبقى نقرا بلا والو. صافي باش ما تقولوش طولت علينا استاذ. يلا الله يسر الامور. نتمنى
يعجبكم الفيديو. ما تنساوش تبارطاجيو، والله يرضي عليكم شجعوني باش انا نبقى. والله العظيم اليوم قلت غادي نمشي نخدم وقلت نلوح لهم فيديو لان شي وليدات قالوا لي راه عندنا الجماعه محتاجينه. شوف انا كندير بالخاطر ديالكم، نتوما ديروا بالخاطر ديالي كما قلت لكم. بارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم باش تعم الفائده للجميع، ياك للجميع. حنا مبغيناش غير واحد صافي اللي يمشي مخرج ولا اخر صاحبو ياكل عصا ولا يخرج الاستاذ ولا يهينو قدام الاصدقاء ديالو. بغينا كلشي يستافد. بارطاجي مع الاصدقاء ديالك، فهمتي، مع ولاد جيرانكم، مع الناس اللي كيقراو معاك، فهمتي. وانا ان شاء الله راه ديك العام قالوا لي دير لينا طرونكوما وما درتوش. انا ناوي ان شاء الله غندير فيديوهات تاع طرونكوما العام الجاي. ما تنساوش العام الجاي ان شاء الله دخلوا نفس القناه غتلقاو فيها طرونكوما، وغندير سيزيام اني حتى هي ان شاء الله. اوكي، حتى البروميير اني دو باك غندير. يلا ما تنساوش تبارطاجيو وديروا لي لايك الدراري، شجعوني البنيات. يلا تبارك الله عليكم. السلام عليكم، الله ينجحكم كاملين. السلام عليكم.